عزيز صبيحة اللي بيحكوا قاعدين علي، بحب أعلمكم بأن هذول البنات اللي شفتوهم على صفحتي فيهم تصوير قديم، فيهم تصوير جديد. هذول بيكونوا جزائريات، بس بنت واحدة مغربية، والباقي كلهم، الباقيين كلهم جزائريات. لا عندهم لا شرف، لا عندهم أخلاق، قاعدين يذيعوا بالفيديوهات تبعي، والمغاربة قاعدين يعملوا عليهم share، قاعدين ينشروا بالفيديوهات. شاف النوضه ناقص مع المغرب بدا. فيش غير واحدة مغربية وخطيبتي، والباقيات كلهم جزائريات. قبل ما تنشر الفيديو انت عارف ان مغربيات مش مغربيات. المغربيات بنات محترمات، بنات كويسات. كيف بروحوا باخذوا هذا الفيديو، بقطعوا منها كلمات وبحطوها على المغرب. هيك بيسووا قاعدين بالفيديوهات تبعتي. بغلط على الجزائريين، بقطعوا الفيديو وبحطوا ان انا بغلط على المغاربه، فهمت؟ وانا ما بغلط على المغاربه، انا بحب الشعب المغربي. اذا انا ببعبص هيك حطوا ان انا ببعبص للمغربيات، وانا ببعبص للجزائريين. كل المغاربه ينشروا هذا الفيديو، خليهم يعرفوا ان انا بحب الشعب المغربي، وان انا ما بحكي على الشعب المغربي، وان البنات المغرب اشرف من بنات الجزائر على مليون الف مليون مره. غيرانين من المغرب لان حكومه وشعب وملكا احسن من فرنسا. فرنسا قتلت 5 ملايين جزائري، والجزائريين يروحوا يخدموا خدامين تحت اجرين الفرنسيين، ما بيحترموا حتى الضيف. علي الطلاق اني انا الا غير اتجند مع الحكومه المغربيه، مع الجيش المغربي، واحارب ضد الجزائر. اسقط شعب مر علي في حياتي والشعب الجزائري، اسقط شعب. واحسن شعب مر علي في حياتي هو الشعب المغربي. نصره الله على الجزائر، وان شاء الله انهم بيحرروا الصحراء المغربية، برجعوها. المغرب اجمل واحسن واشرف شعب مر علي في حياتي.